في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكونفيغوري لا باز دو دوني في لابليكاتيف ديالنا. لا كونفيغوراسيون نيمبورط كاي فيشي دو كونفيغوراسيون في لابليكاتيف كاين في وسط لو دوسي كونفيغ. الا حليتو الكونفيغ غادي تلقاو ان فيشي سميتو database.php، كليكيو عليه غادي تلقاو لا كونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني. اول حاجه تلقاو ديفولت، يعني لو اس جي بي دي باي ديفولت اللي هو سيبورتي باللارافيل هو الماي سيكوال. دونك حتى لما كنتيش مونسيونيتي لو اس جي بي دي ولا لا باز دو دوني باغ ديفو تياخدو بانه اون كونسيديراسيون راه ماي اس كيو ال. باغ كونطخ يمكن لك تكونيكتا حتى مع الاس كيو ال لايت. هاي لا كونفيغوراسيون لا كونفيغوراسيون ديال ماي اس كيو ال هي بغيتي تكونيكتا حتى مع البروغريس اس كيو ال et SQL Server, etc. Donc, il a ajouté Oracle, zid la configuration diallo, fait le tableau. Alors, on est intéressé à le MySQL. وبالتالي la configuration ديال MySQL هي هذه. لاحظوا معايا ان chaque attribut عندي هنايا عنده علاقه بلا configuration ديال MySQL تيقرا l'information من واحد لا fonction سميتها env. alors هاد الهيلبر او هاد الميثود env فيها un paramètre اللي هو un nom ديال quelque chose، مثلا database URL، database host، database port. وحتى هنايا الفوق غادي تلقى بان ال ONV في الديفولت تقرا لا كونيكسيون من اون فاريابل سميتها db connection. alors هاد لا ميثود ولا الهيلبر ONV اوتوماتيكمون تيبوينتي على لو فيشي .onv ديال لابليكاسيون ديالنا، وهذا الفيشي ONV إلا حليتو هاد لو فيشي غادي تلقاو بلان دو فاريابل ها هما اللي تتهمنا حنايا الى الكونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني. وبالتالي هادوك لي زاتريبيو اللي كانوا تيبانوا لنا قبيله في داك لو فيشي ديال database.php. دونك الا بغيت نكونفيغوري لا باز دو دوني لا كونيكسيون معها خصني نمونسيوني هنايا لو اس جي بي دي اتيليزي باغ ديفو قلنا هو الماي اس كيو ال. دونك الا كنت بغيتي نستعملو البوستغريس SQL او لا SQL Server خصكم تعيطوا ليه بنفس لو نون اللي كاينه في لا كونفيغوراسيون في لو فيشي database. رجع لكم database.php وهذا. دونك باغ ديفو قلنا الماي اس كيو ال، لا كونفيغوراسيون دو ماي اس كيو ال هي هذه، يعني هاد لو نون ماي اس كيو ال هذا هو لو نون ديال لا كونفيغوراسيون. دونك الا كنتي غادي تخدم بالاس كيو ال لايت خاصك تمونسيوني هنايا SQL Lite soit fait la valeur par défaut ديال DB connection، soit انا جو بريفير انكم تبدلوا لا valeur من هنا. دونك هنا تبدل le nom de la configuration. alors supposons زدتي la configuration ديال Oracle، دونك غادي تجي هنايا وتزيد ان autre attribut تسميه مثلا Oracle SQL ولا config Oracle وتحط لي la configuration ديالو، وهذاك لو نون اللي كتبتي تما ولا غادي تعيط عليه سوا في لا فالور باي ديفولت ديال دي بي كونيكشن سوا هنايا في لو فيشي او ان في. اوكي دونك حنا بويسكو غادي نتعاملوا مع الماي اس كيو ال، دونك غادي نعيط على لو نون ديالو في لو فيشي او ان في باغ ديفو راه تيعيطوا عليه ها هو. ثاني حاجه الهوست، حنا دابا خدامين اون لوكال، دونك سوا ديرنا لوكال هوست سوا استعمل 127.0.0.1. لو بور ديال ماي اس كيو ال هو باغ ديفو 3306، دونك الا كنتي بدلتيه خاصك تمونسيونيه هنايا. لو نون ديال لا باز دو دوني حنا باقي ما كاين حتى شي باز دو دوني، دونك غادي نمشي لاراغون داتابيز او لا باز دو دوني وغادي يعطيني الهيدي اس كيو ال باغ ديفو راه تانستالا مع لاراغون. دونك غنكليكي على اوفرير وهنايا غادي نكريي اون نوفيل باز دو دوني. كري اون نوفيل باز دو دوني نعطيها ان نون مثلا نسميها لارافيل داش ولا اندرسكور 6، وفي الكوليشن بريفيرابل انكم تاخذوا اليو تي اف 8 يونيكود سي اي. كليكون سور اوكي. دونك ها هي لا باز دو دوني ديالنا لارافيل اندرسكور 6. alors غادي نمشي نمونسيونيها هنايا لارافيل اندرسكور 6. بالنسبه لليوزر نيم باغ ديفو اللي عندي في لاراغون هو روت، والباسورد anything ما كاين والو. باغ كونت الا كنتو خدامين بالاكزامبل في الموب او لا في الماك اون جينيرال باغ ديفو تيكون الباسورد هو روت. اوكي في الويندوز باغ ديفو تيكون anything ما كاين حتى شي حاجه. دونك هكذا قدينا لا كونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني ماي اس كيو ال. موعدنا ان شاء الله في لا بروشين فيديو.